لقد فعلناها. حشوة رافعة السارية. اضغط على المضخة. تم الإنجاز. لنضع الجدران. حان وقت الإبحار إلى الميناء لنجتاز عقبات الطريق. انظر، هناك سفينة أخرى أمامنا مباشرة. أطلق صوت البوق حتى تلاحظنا. هناك جزيرة في الطريق. انظر، هناك سفينة أخرى أمامنا مباشرة. اسحب الرافعة إلى الأسفل لإصدار صوت البوق. مرحى، لقد أبحرنا إلى الميناء. دعونا نجتمع. سفينة حاويات. لا تتوقف. أولاً يجب أن نملأها. سفينة حاويات. اضغط على المضخة. لقد فعلناها. لنضع الجزء العلوي. نحن بحاجة لأن نغسل. سفينة حاويات. جاهز؟ أولاً نحن نجتمع. صندل أحمر. مدهش. حشوة. صندل أحمر. ضخ. حافظ على العمل الجيد. لنضف النوافذ والأبواب. والآن سوف نتجه إلى الميناء. الصخور في الأفق. انظر، هناك سفينة أخرى أمامنا مباشرة. استخدم البوق لكي تفسح الطريق. هنا قم بتدوير مرحى، لقد أبحرنا إلى الميناء.